طبعا يلا حنسوي تحدي بيناتنا انا وياك. طبعا انا دكتور مال نفسية، اعالجك، واذا انا قدرت اعالجك تعطيني 25 على معالج رويته، واذا انا ما قدرت اعالجك انطيك 25. خوش، يلا تعال خل اسألك، موافق؟ نعم دكتور، انا موافق، انطيني العلاج. طبعا اقدر اعالجك، ذوق لي هذا، اشربه. نعم دكتور. شنو هذا دكتور؟ هذا رخيصة، رخيص هذا، ما اريده. تم علاج التذوق، صار حسابي في 25 من عندك. خوش. عم زين دكتور، طبعا اريد علاج، عندك فقدت الذاكرة مالتي، ما قاعد اتذكر، فيك ترجع لي الذاكرة مالتي. طبعا اقدر اعالجك، ذوق لي هذا، اشربه. لا دكتور، هذا ما اريد، هذا خيسه، ما اريد دكتور. هذا تم علاجك، حسابي صار بي 50,000. اوكي؟ عندك خرب. زين دكتور، انا فقدت حاسة البصر، اريدك ترجع لي اياها، ما اشوف بعد. شلون بالحالة هاي؟ مع الاسف ما عندها علاج. فيلا اعطيك فلوسك، اعطيك هاي 25,000. تفضل، تفضل خذها. نعم دكتور، هذا 1000، هذا مو 25 دكتور. يعني تمت معالجتك، فحسابك صار بي 75,000. اوكي؟